اتوقع غيروا جهتهم. مستحيل كان ورانا بالضبط، ما اتوقع. يا اخي الكهرباء انا ما اشوف. ال zone عندنا بعد. تشوفه يبني، تشوفه يبني. حلو. طيحت. اثنين كفو. المتم من ال zone، ال zone هذا damage 5. المتم ما راح يطولون. تحت في نفس المبنى تحت. في واحد ثاني هناك. واحد تحت المبنى. يدور عليك. طب وين؟ حلو الحق عليه الزور بس ما تردني والله ما تردني. وينه؟ انا شفته فنكس بعد فنكس. جلدون هناك. تعال تعال يا يلا تعال كلكم ها هنا ها. okay وراي. يلا اذبح هذا اول ها الاحمر. ابو تعال تعال تعال. انا بروح من وراهم ها. ايه واحد knock. هلا والله يا رجال. ما في احد، مستحيل في احد. يمكن من هنا فيه بس. yep في اثنين ها على 190. مو اثنين. شوف هو بس sniper قاعد اضرب body من اليوم ما ادري ليه. طاح واحد. في احد فوق ها قاعد يطلع راسه. يقوم اخوي. ايوه طاح ثاني. شوفوا شوفوا تطلعون فوق الجبل هناك. خلنا نطلع فوق الجبل ذا. استغفر الله لم تزبط ها. شفت يا محمد؟ والله ما عليك الله. هو في حاجة فوقكم رجال، انتبهوا. اوف والله اوف والله شنب. اتوقع غيروا جهتهم. مستحيل كان ورانا بالضبط، ما اتوقع. يا اخي الكهرباء انا ما اشوف. ال zone عندنا بعد. تشوفه يبني، تشوفه يبني. وين هو؟ طيحت. اثنين كفو. المتم من ال zone، ال zone هذا damage 5. ما راح يطولون. انت بس اتاخر. ابني وراك يا اعطيك على راسك. اي قريب بس انا بشوف هذا اللي هناك. يا ولد لا احد يقفز يا شباب، ربي اننا نكبر. اي انت من اليسار ها؟ اللي على 160. طيحت واحد. ابو اللي على 196. درع. في ناس هنا عندي على يساري. نهاجمهم. اصلا بنيت التور. واحد طاح. كفو. درع عليهم. لا. واحد طاح. ون knock. انتبهوا من ضربات RPG. يا لا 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 ما يمدك ما يمدك ما يمدك ما يمدك. اسحب عليه اسحب عليه اسحب عليه. انا بطخ عليهم بطخ عليهم بطخ عليهم. ساعد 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 ساعد. انتبه انتبه ترى معه sniper ابن الكلب. باقي ثانيتين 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 ما عليه ثانيتين. كفو. كفو كفو كفو. ضد الاثنين، ماني شايف احد. وعندي عندي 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 عندي. واحد knock. كفو. One more. اخر واحد. ايوه هذا. علي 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 علي. كفو يا شباب. كفو انا اشهد. Nice يا اخي game. ال RPG. يا مولع.